السلام عليكم اخواني الكرام، مرحبا بكم مره اخرى في التكميله ديال السلسله ديالنا في لا ديريفابيليتي بالنسبه للناس ديال البريمير اني باك. قلنا لا ديريفابيليتي شرحناها في الفيديو الاول بالنسبه لا ديريفابيليتي في البوان ولا ديريفابيليتي ا غوش ا دروات في الفيديو التالي. الاكزرسيس الاول تقريبا صايبناه كامل، نتمنى تكونوا استفدتوا. اي سؤال مرحبا، راه كاينه النمره ديالي فلاشين دونك مرحبا. L'exercice الثاني فيه déterminer le nombre dérivé à gauche et le nombre dérivé à droite dans les cas suivants. عطيت لي كا ديال لا فالور ابسولي ديجا ملي شرحت في لا ديريفابيليتي ا غوش ا دروات. قلنا لا ديريفابيليتي ا غوش ا دروات تستعمل غالبا ملي يكون عندي دو تيب فونكسيون، تيب الاول لا فالور ابسولي، تيب الثاني ملي تكون عندي لا فونكسيون ديفيني بار انترفال. وديجا شرحت لا فونكسيون ديفيني بار انترفال. نخدموا باغ لا فالور ابسولو. علاش بالضبط لا فالور ابسولو خصني ندير لها لا ديريفابيليتي ا غوش ا دروات؟ دونك هنا نبداو بالمثال الاولاني، الاكزومبل الاول ولا السؤال الاولاني. عطاونا هاد لا فونكسيون هادي اكس او كار بلس لا فالور ابسولو د اكس بلس 1 بلس لا فالور ابسولو د اكس و اكس زائد تساوي 0. دونك انا اي فونكسيون فيها لا فالور ابسولو نحسب لها الليميت ديالها. اول حاجه خصني نحيد داك لا فالور ابسولو. باش نحيد داك لا فالور ابسولو خصني نعرف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف داكشي اللي داخل لا فالور ابسولو. دونك لا دير اهم حاجه من اهم الحوايج لي تري امبورطون هو نلقى نعرف ندير لو سين ديال لي بولينوم بريمير دوغري و دوزيام دوغري. وهادشي قريناه في السانكيام وشحال من واحد كان تيستعمل به. بريمير دوغري دوزيام دوغري لي بولينوم ديالهم خصني نكون عارف ندير الطابلو دو سين ديالهم. اللي ما تعرفش يدير الطابلو دو سين ديالهم يمشي راجع شي شويه لنفسو باش يقدر يساير معنا. دونك داخل لا فالور ابسولو عندي غير اكس، معروف اكس طابلو دو سين ديالها ما كاينش مشكل تانيولا في الزيرو. دونك اكس موان انفيني زيرو بلس انفيني وي. دونك بلس هنا هو هنايا، هذه هي لو سين ديال اكس. حنا قال لك كنحسبوا لا ديريفابيليتي في الزيرو. الا جيتي تشوف في الزيرو لا فونكسيون ما بوزيتيف ما نيجاتيف، مثلا كون كانت في الواحد لا فونكسيون بوزيتيف نحيدها، كانت في ناقص الواحد فونكسيون نيجاتيف نحيدها. ولكن عطاونا في الزيرو تانيولا في الزيرو. ما غير ملي تكون لا فالور ابسولو دائما تعطيك دير لا ديريفابيليتي فين تانيولا العدد اللي داخل، فين تانيولا البولينوم اللي داخل لا فالور ابسولو. الا جات تانيولا في زيرو عطاونا في زيرو. المثال الجاي غتلقاو تانيولا في حاجه اخرى وغنلقاو عطاونا ديريفابيليتي في ذاك البوان. دونك هنا شنو تندير؟ تنحاول نشوف ادروات ديالها واغوش ديالها. نيتيدي لو كان الاولاني ادروات ولو كان الثاني اغوش. دونك هنا علاش جات اننا خصنا نديرو ديريفابيليتي اغوش ادروات؟ حيت هاد لا فونكسيون هادي يمكن لي نكتبها نحولها لفونكسيون ديفيني بار دوز انترفال. لا فونكسيون الاولانيه هو في هاد الانترفال هذا اكس بوزيتيف. الا كان اكس بوزيتيف عفاكم لا فالور ابسولو اكس هي اكس، وهنا الا كانت اكس نيجاتيف لا فالور ابسولو اكس هي ناقص اكس. يعني غيولي لي لا فونكسيون ديالي تتكون من دو فونكسيون سولو الانترفال ديالها. الانترفال الاولاني هو 0 بلس انفيني يعني اكس كبر من 0. متفقين؟ شنو عندي هنا؟ دونك هي اكس او كاري بلس اكس على 1 بلس اكس. لا فونكسيون الثانيه اف دو اكس بلاس اكس قلنا غتولي موان اكس. دونك هي اكس او كاري موان اكس على 1 موان اكس و اكس انفيريور ا 0. دونك هنايا ما يرضي عليكم حاولت انا نشرح علاش بالضبط لا فالور ابسولو باش نديرو ا غوش ا دروات. مي نعاود داكشي اللي قلت هو ان لا ديريفابيليتي اللي تيعطيونا في البوان اللي تيعطيونا فيها نحسب لا ديريفابيليتي هي اللي تتكون تتانيولا فيها البولينوم اللي داخل لا فالور ابسولو. علاش؟ حيت ملي تنجي ندير طابلو دو سين ديال داكشي اللي داخل لا فالور ابسولو تلقى هو تتانيولا نيش في الزيرو، والزيرو هي اللي كينعطيوني الحسب. دونك ما موجبه ما سالبه. دونك شنو تنولي داير؟ تنحاول نحسب ادروات ديال داك البوان و اغوش ديال البوان ونشوف. يعني هاد لا فونكسيون ديالي غتقدر تكتب سو فورم دو فونكسيون سور انترفال اللي هو اكس كبر من 0 في هاد الانترفال هذا لا فالور ابسولو اكس تكون بوزيتيف نعوضها هنا تعطيني هاد لا فونكسيون. الا كانت اكس صغر من 0 في هاد الانترفال هذا لا فالور ابسولو موان اكس وهي غادا غتكون عندي دو فونكسيون. وبحال اللي شرحت لكم داك النهار نحسبوا ليماج دو زيرو. ليماج دو زيرو ما كاينش مشكل تخرج لنا بحال فيهم جوج. لا عوضنا هنا بزيرو من زيرو عوضوا عفوا 0 0. دونك هنا واحد هي غتعطيني 0. نمشيو نحسبوا لا ديريفابيليتي ادروات.
دو زيرو زيرو بلس ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو. كاين اللي ما يبغيش يدير هاد الكتابه هادي ما كاينش مشكل، غير ملي غيجي لهنا غيلقى اكس سوبيريور ا زيرو ادروات دو زيرو يعني اكس سوبيريور ا زيرو يعني اكس بوزيتيف ويحيد لا فالور ابسولو ويخدم. متفقين؟ انا حاولت نريزومي لا فونكسيون ديالي على هذا الشكل هذا. متفقين؟ فهاد المجال عندي بوزيتيف، فهاد المجال عندي نيجاتيف، سي لا ميم شوز. عافاكم كاين اللي ما يبغيش يدير هادشي هذا، غيمشي اكس زيرو بلس اكس سوبيريور ا زيرو اكس سوبيريور ا زيرو، دونك هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف، نحيد لا فالور ابسولو ونحسب ليميت ديالو هذا. دونك ليميت زيرو بلس ديال اكس او كاري بلس اكس سور 1 بلس اكس موان ليماج دو زيرو سي زيرو سور اكس هي ليميت اكس طون زيرو بلس هادو لي دو دينوميناتور غنضربهم مع بعضياتهم برودوي اكس فاكتور 1 بلس اكس هنا اكس او كاري بلس اكس نفاكتوريزيوها فاكم باكس فاكتور اكس بلس 1 على اكس فاكتور 1 بلس اكس مشات اكس مع اكس تبقى لي ليميت طون زيرو بلس ديال اكس بلس 1 على اكس بلس 1 عوضنا اكس بلس على اكس بلس عوضو زيرو زيرو تبقى واحد على واحد اللي هي واحد. دونك حسبنا لا ديريفابيليتي عافاكم ليميت اكس طون زيرو بلس ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو لقيناها تساوي واحد، وهذا قلنا هو اف بريم دروات حيت حسبنا ادروات دو زيرو. دونك هما بغاو لنا لو نومبر ديريفي ا غوش ا دروات حنا لقيناه اللي هو لقيناها تساوي واحد. نمشيو دابا نحسبو لا ديريفابيليتي ا غوش دو زيرو ليميت زيرو موان ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو. دائما ليماج دو زيرو سي زيرو، اللي ما بغاش ينتبه لهادي عاوتاني هنا زيرو موان يعني اكس انفيريور ا زيرو يعني اكس نيجاتيف، يعني ملي نحيد لا فالور ابسولي غتخرج الناقص، يعني لا فونكسيون ديالي اش غتكون فيها هي ليميت اكس طون زيرو بلس زيرو موان اف دو اكس هي اف دو اكس هي اكس اس 2 بلس لا فالور ابسوليت اكس سور 1 بلس لا فالور ابسوليت اكس. قلنا لا فالور ابسوليت اكس غتساوي هي موان اكس باردون x au carré moins x sur 1 plus moins x, pardon, moins 0 sur x. Donc il y a limite x tend vers 0 moins. Donc, les deux dénominateurs en mamadiyation, je prends x au carré moins x, x facteur 1 moins x. Donc limite x tend vers 0 moins x facteur x moins 1 sur x facteur 1 moins x. مشات ليا هادي مع هادي. دونك ليميت اكس طون 0 موان ديال اكس موان 0 على 1 موان اكس. إلا عوضنا بزيرو غتبقى لي ناقص واحد على واحد هي ناقص واحد. وهنا غنكونو حسبنا ليميت اكس طون 0 موان ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 وعطاتني ناقص واحد. هذا هو اف بريم غوش دو 0 يعني اف بريم غوش دو 0 تيساوي ناقص واحد. احنا عافاكم خرجت لنا ديريفابل ا3 ديال الزيرو وديريفابل ا غوش ديال الزيرو، ولكن واش ديريفابل في البوان؟ دونك شنو قلنا في الكور؟ بور كو اف ديريفابل في البوان خص تكون لا ديريفابل لو نومبر ديريفي ا دروات يساوي لو نومبر ديريفي ا غوش. طونك اف بريم غوش دو زيرو ديفيرون دو اف بريم دروات دو زيرو alors f n'est pas dérivable en x0 égale 0. سي بون. دونك سالينا المثال الاولاني، نمشيو للمثال الثاني بعجاله تا هو بنفس الطريقه بنفس الخدمه. المثال الثاني شنو طلبوا منا؟ عطاونا تا هما فونكسيون فيها لا فالور ابسولي بنفس الطريقه غنخدموها ان شاء الله ونحيدو عليها التمرين الثاني ونمشيو للتمرين الثالث. ما نخدموش التمرين الثالث كامل، نحاولوا نخدموا دي زيكزامبل فيه والاخرين تصايبوهم وتصيفطوهم ليا نصحهم لكم نشوفوا شكون اللي فهم هادشي اللي درنا واللي ما فهموش. دونك ليكزامبل الثاني عطاونا اف دو اكس تساوي لا فالور ابسولي دو اكس او كاري بلس 2 اكس. عطاونا اكس 0 تساوي صفر. دونك كيما قلت لكم عافاكم الفالور ابسولي خصني نحيد لا فالور ابسولي. باش نحيدها خصني نيتيدي لو سين. هادي نديرها ايكالا 0 باش نلقاو
وفين تتانيولا عفاكم دونك x فاكتوريال x بلس 2 égale à 0 c'est-à-dire ان x égale à 0 ou bien x plus 2 égale à 0 c'est-à-dire ان x égale à 0 ou bien x égale à moins 2 دونك طابلو السين ديالي كاين اللي غيدير دلتا بيان مزيان مكاينش مشكل في هاد الحاله هادي ما يمكنش نديرهاش نديرو دلتا moins 2 0 سين دو A هو x او كاري الداخل ديال هاد الانترفال هذا يكون موان سين دو A اللي هي موان دونك هادي x او كاري بلس 2 x لا لاحظتو كيما قلت لكم قبيله حنا عندنا الديريفابيليتي في الزيرو عطاونا نحسبو لقيناها تتانيولا في الزيرو نقدروا يعطيكم ديريفابيليتي في موان 2 وتتانيولا لكم حتى في موان 2 دونك هنا ضروري خصني ندير ا دروات اي ا غوش ديال البوان ا دروات اي ا غوش ديال البوان هنا خصني نرد البال عفاكم متفقين واخا ما نديروش داك القضيه اللي درنا قبيله نخدمو نيشان ليميت نمشيو نخدمو ليميت 0 بلس ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 سوبر 0 بلس يعني كبر من 0 بعدا نحسبو ليماج دو 0 الاولى ليماج دو 0 هادشي اللي حسبناه 0 بلس 0 سي 0 انتبهوا معايا عفاكم اكس كبر من 0 اكس كبر من 0 انا هنا كي دايره الاشاره بوزيتيف الا كانت بوزيتيف يعني لا فالور ابسولي ديال اكس او كاري بلس 2 اكس هي اكس او كاري بلس 2 اكس نكملوا هي ليميت 0 بلس ديال اكس او كاري بلس 2 اكس sur x factorisé par 0 par x pardon plus 2 sur x مشات دونك كتعطيني الليميت x tend vers 0 بلس ديال x بلس 2 اللي غتساوي ليا عوضنا ب 0 تساوي ليا 2 حسبنا عافاكم لا ليميت كون x tend vers 0 بلس ديال f دو x و f دو 0 sur x moins 0 ولقيناها تتساوي 2 هذا هو f بريم ضربات دو 0 نمشيو دابا نحسبوا لا ديريفابيليتي ا دروات ليميت x tend vers 0 موان ديال f دو x موان f دو 0 sur x moins 0 x صغر من 0 كي اللي يقول x صغر من 0 عندي مره نيجاتيف مره بوزيتيف حنا تنهضروا او فوازيناج الزيرو يعني حدا الزيرو كي دايره حدا الزيرو كاينه النيجاتيف يعني لا فالور ابسولو ديال x او كاري بلس 2 x غادي تخرج بالناقص هي ناقص x او كاري بلس 2 x ونخدموا الليميت ديالي عادي ليميت x tend vers 0 موان ديال f دو x موان f دو 0 f دو x قلنا هي موان x او كاري بلس 2 x sur x ليميت x tend vers 0 موان نعملو x هنا دونك x فاكتور ل x او كاري كان يقول لي استاذ f دو 0 f دو 0 هي صفر دونك عملنا بموان هنا تبقى x بلس 2 sur x on simplifie par x donc limite x tend vers 0 moins ديال موان x بلس 2 لا عوضنا بالزيرو غتعطيني هي موان 2 وهنا شنو حسبنا عفاكم حسبنا ليميت 0 موان ديال f دو x موان f دو 0 sur x موان 0 لقينا هي موان 2 هذا هو f بريم غوش دو 0 لقينا عفاكم ديريفابل ادروات حيت خرجت لي عدد ديريفابل اغوش لا كان ديريفابل ادروات وديريفابل اغوش مزيان ولكن باش تعنيش ليا واش ديريفابل في البوان باش تكون ديريفابل في البوان خص لي لو نومبر ديريفي ادروات ايكال لو نومبر ديريفي اغوش ولكن انا عندي العكس لو نومبر ديريفي ادروات دو 0 différent de nombre dérivé à gauche de 0 alors f non dérivable en x0 égale أغلبية الأوقات الفونكسيون اللي فيهم لا فالور ابسولي ما تكونش ديريفابل في البوان مالغري راهي ديريفابل في ادرواتي اغوش هنا شي نساليو التمرين الثاني نتمنى تكونوا استفدتوا معنا ما تمشيوش بقاو معنا ليكزيرسيس الاخراني ما نخدموش كامل نخدموا دو زيكزامبل ولا ثلاثه باش تصحوا ليا الاخرين وصيفطوهم ليا نصحهم لكم باش ندوزو للبارتي الثالثه اللي هي لا فونكسيون ديريفي اللي حاجه مهمه بزاف تنشكركم على حسن التتبع ديالكم وتنعاود نكررها بقاو في ديوركم حنا معاكم هنا ان شاء الله تفك المحنه ديالنا باذن الله وديروا ان بروغرام الله يعطيكم ان بروغرام بيان ستركتوري لكاع المواد باش تستغلوا هذه المده هذه الى اللقاء نشوفكم مره اخرى ان شاء الله.